واش نتي جايه تعاودي لي على الراجل الشخر؟ انا راه عندي الشخر في الدار، انا عندي بافاروتي ديال الشخير، انا عندي وادع الصافي ديال الشخير والنخير. عندك التيقي ملي يقول لك انا جو غونفل باسكو جو سوي فاتيغي، ولا جو غونفل كون جو فوت ان بو في درينك، ولا جو غونفل باسكو يا لاليرجي. راه ما كاينه لا حساسيه لا تحمص، راه اللي شخر شخار. واش حنا مشينا واحد النهار لوطيل تشوهنا كاع، معيطنا لا ريسبسيون فوز افي ديرانجي ليطاج لي شومبر اللي حدانا ولا قبالتنا. راجلي راه ولا كيشخر هو كيتنفس هو جالس عادي مع الحطه ديال الراس فوق الوساده كيبدا وعندي انا الراجل راه كيطلع ديك ويهبط. يا ريت كان كيدير ديك الشخره ديال بعدا يعطيك واحد شويه ديال الراحه زعما يغفلك. ما بقينا نتعرضوا عند حد نباتو، ما بقى حد يعرضنا حتى الغدا باسكو ميم فلاسيست كيبدا السيد كيشخر. راجلي شخار نمبر 1. دابا عاد عرفت انا علاش عكوزتي والويساتي نهار العرس ديالي كانوا كيمشيو عند الجغ وكيطلبوا له ديك الاغنيه ديال واخر شرمولات المنخر وبيته كتشخر. نقول لهم راه كيهضروا على ولدهم وداك الشيء علاش هما فرحانين بيا، حيت صافي خرج من عندهم ستيريو من الدار. شوف اختي وجهي واد باليت ولي السيغ وصلوا ليا لهنا، ولكن وليت كنهرب، وليت اختي كنمشي نبات مع الدراري في بيتهم واخا كيوصل ليكو، ولكن ماشي ديك العماريه المجهده.